الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض، الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله على ما يحصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله عدد ما في السماوات وما في الأرض، الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله على ما يحصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء.